واش الخوت كتسولوني على دريم ليك؟ هي دريم ليك ديال الرجاء. كاين سيدي عندك فيها مالانغو، محسن متولي، نقومة، هذاك سميت الورفلي وبانون. هنايا في داير ايسر جبيرة. هنايا دير احدادا نحيدو ندير مذكور. فيها زريدة بن حليب براحيمي. ندير لكم على شي فيديو، كلشي كيسولني في privé وما نقدرش نجاوب كلشي. يلا ندير لكم على شي فيديو نحطو لكم كيفاش تخدموها. هنايا ندخلو نلعبو مع الفريق، هو يجي الدناميت ديال الرجاء. نبداو نلعبو. ما عرفتش الفرقة سميت ديال الموضوع، ما عرفتش ما الدوريات انا ديال برا كنتفرج في الدوري المغربي. يلا سير ودي سير شد على ودي بن حليب. دير هاي ماركي ليا. زنيتي راه خطر. خد ليا ميترا شدو عليا. يلا سير بن حليب سير. ودي رحيمي رحيمي ما تخافش علي رحيمي. رحيمي يدور لك بين كامل. تبارك الله على التسديدة. زنيتي توا فرحان. كلشي على ال passe ديال بن حليب، كلشي على ال passe ديال بن حليب ناضي. يا سير شدوني قدام محسن متوليات. وسيرة وسير والله لا هو بزريدة ناضي. زريدة زريدة ديما تلقاه في المركز المهم، ديما يدخل لك برجليه تلقاه في الكورة عندو، كتمشي وكترجع عندو باش يماركي هو. برا معلم قدام متوليات. أود رحيم سير سير خطف ليهم سير. أوه على المراوغات، هرسو هرسو لينا. جينا العين الإماراتي دعينا اليوم. سير ودي زريدة سير سير ودي رحيم سير، عطيه الكورة عطيه سير سير. والله ما رانغو شجلني من هنا. أود بين مالانغو راه خطر.